الجانب النفسي فاش كتخدم عليه 50% ديال المرض مشى، 50% ديال المرض مشى غير باش بالجانب النفسي. علاش كنقولوا الله يسمح للاطباء اللي كاينين دابا، كيدخل كيبغي يزرع فيك واحد حس الاستعجال، كيقول لك باقي لك 6 ايام باش تموت. اسيدي واش حتى هو ولا كنت غنموت ما تقولهاش ليا سي محمد، سوقك ما تدمرش ليا النفسية ديالي. كاين بزاف الناس اللي كيلقاو عندهم السرطان وقرار ديال الحباب ديالهم كيقولوا ما نقولوش ليه، السيد كيعيش بخير. وكاين واحد الحالة شفتها انا والسي امين، السيد فيه سرطان ديال الدم من اصعب السرطانات، وجا عنده طبيب قال ليه ال maximum عندك الا ضربتي راه واحد 6 شهور، قال ليه normalement ما بين 3 شهور 6 شهور والسلام عليكم. والسيد اش دار؟ خرج من عنده قال ليه حتى هو اللي كتنفخ فيا الاكسجين، رجع لدارهم تبدلات شي حاجة في ال mode de vie ديالو، ما بدل حتى حاجة. وهاد المرة تلاقينا في الاسبوع ديال الاخ ديال امين، تلاقينا وجلس حدايا كيضرب ليا في اللحم مع راساتو، ضرب في اللحم حتى تقرع، وفاش سالا هو يخرج برا ويشعل واحد الكارو. قلت ليه تافك السرطان انت؟ قال لي تا كيخربقوا دوك الناس. شحال داز عليها؟ شحال داز عليها من عام؟ راه سنين هادي ملي قال لي الطبيب باقي لك 6 شهور باش تموت. ولكن السيد شنو؟ فعلا راه عنده سرطان، ماشي ما عندوش، ولكن le fait ان السيد في دماغه بقى قوي، ما دخلش ديك الفكرة لدماغه، ما خلاهاش تدخل لدماغه، فهمتيني؟ وخلى الدماغ ديالو قوي وخلى العامل النفسي ديالو قوي. حنا اكبر حاجة كتاثر على الجهاز المناعي عندنا في الجسم هو العامل النفسي، هو العامل النفسي. راه كورونا هذه اللي دازت راه النص اللي ماتوا فيها راه بالعامل النفسي. السيد مسكينه كتشدوا العطسه، ناري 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 طاح فيه النص 5 كيلو مشات، والله العظيم مشيت فيها. ومالك وراه شنو؟ راه برد. خصنا نبسطوا الامور للناس، ماشي خصنا نبقاو نكبروا في الامور. غتكون ما كبرتي. وشوف الحاجة اللي كتبغي، الحاجة السلاح، اكبر سلاح القادة والدول كتخدم به باش ت contrôler الناس راه هو الخوف. خصنا نعرفوا هذه القضية، راه هو الخوف. راه فاش كيزرع فيك الخوف من بزاف ديال الحوايج، خوف من هذه، خوف من هذه، خوف من هذه، خوف من هذه، كتولي ما قادر دير حتى حاجة في حياتك، حتى حاجة ما كتقدر دير. فاش كتجي كتلقى شي واحد اللي الحاجب طالع وكتعجبك الشخصية ديالو كاريزما قوية، فاش كتجي تشوف كتلقى كيخاف من الله سبحانه وتعالى، ما كيخاف من حتى واحد، وحتى في القرارات ديالو في الحياة ما كياخذ بعين الاعتبار حتى واحد، حيت ما كيخاف حتى واحد. وهذاك هو اللي ما ياديكش، هذاك هو اللي عمره ما ياديك وعمره ما يقرب لك. donc هاد الامور هذه راه كنلمسوها في الخدمة ديالنا، كنلمسوها في المجتمع ديالنا، كنلمسوها بزاف ديال الحوايج. انك باش تسوق الناس زرع فيهم الخوف وغتسوقهم كما بغيتي. انت الدري الصغير بعض المرات راه كارطونه راك داير فيها غير الحلوة وكتقول ليه فوفو، محشوماش عليك، اش من فوفو راه كاين الحلوة تما. وفاش كبر بغيتي يبقى يتيق فيك، اش غيتيق؟ كتصغرو كامل تتكذب عليه، باش ما ياخذش الحلوة كتقول ليه فوفو، خليك حتى تنعس كيمشي يقرب لها ما كتحرقوش، فين فوفو؟ مزيان.